السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. التوقعات الجديدة لجميع الدول العربية للعام 2026 لليلى عبد اللطيف، خبيرة التوقعات وعالمة الفلك اللبنانية، وأحداث مدوية وتغييرات رئاسية وكوارث طبيعية. في البداية ما ننساش نعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة. استعرض معكم توقعات مثيرة لعالمة الفلك اللبنانية ليلى عبد اللطيف، والتي تنبأت بها لجميع الدول العربية في المرحلة المقبلة لعام 2026 لسوريا والعراق وتونس واليمن وفلسطين وليبيا ومصر والكويت والسعودية والإمارات وسلطنة عمان والجزائر والأردن وقطر ولبنان. كل جديد جاءت به ليلى عبد اللطيف من توقعات لهذه الدول. فعن دولة سوريا قالت: أرى أن سوريا مع بدايات العام الجديد ستذهب نحو بداية الحل السياسي الشامل، وستشهد الكثير من الوفود الدبلوماسية التي ستزور سوريا في المرحلة المقبلة. وعلى أكثر من وساطة، أرى الرئيس السوري سوف يقود بجهود جبارة لعودة القرار السوري إلى السوريين، وسنسمع خطاب للرئيس السوري يضع فيه النقط على الحروف ويشكل مفاجأة كبيرة. والرئيس السوري سيكون جزءا لا يتجزأ من أي حل في سوريا. كما أرى الرئيس السوري يزور روسيا، ومن روسيا إلى إيران، ثم زيارة مفاجئة إلى مصر وقد تفاجئ الجميع. حيث قالت ليلى عبد اللطيف بأنني أرى أن العمران في سوريا سيبدأ مع عودة كبيرة للنازحين السوريين إلى بلادهم. أما توقعات عن العراق، فجاءت أولى توقعات ليلى عبد اللطيف قالت: سنرى ظهور شخصية عراقية وقيادية جديدة ستلمع في العراق خلال المرحلة المقبلة. هذه الشخصية التي تقود العراق هي شخصية قوية ويقود جيش قوي، وهذه الشخصية القيادية في العراق سوف تتلقى الدعم والمساندة من عدة دول، وعلى رأسها السعودية ودول الخليج. ومع كل هذه التطورات القادمة، سوف يشهد العراق طاولة حوار تجمع قيادات وأطراف عراقية وقيادية عربية ومصرية وسعودية، وذلك بسبب حصول حدث مؤسف وكبير على أرض العراق. قالت ليلى عبد اللطيف بأنني أرى أن السيد مقتدى الصدر سيعود إلى قلب الحدث العراقي من جديد، وسيصبح حديث الناس والإعلام والإنصاء والإعلام، وسيتجهان إلى ابنة الرئيس العراقي الراحل صدام حسين، وأراها تعود إلى الواجهة السياسية والأمامية من جديد. العراق سيكون على عتبة التغيير الكبير أمنيا وعسكريا وسياسيا واقتصاديا، والمهاجرون العراقيون يعودون إلى العراق، وستبقى أرض العراق للعراقيين فقط، ونفط العراق للعراقيين، سيشكل ثروة للعراق وتحت علم عراقي واحد. أما توقعات عالمة الفلك اللبنانية ليلى عبد اللطيف عن تونس، قالت بأن العام 2026 هو عام ترتيب البيت السياسي التونسي، ومن هذا المنطلق أرى بداية الاستقرار السياسي وعودة الهدوء وعودة الخير دائما، ووقوع بعض الأحداث الأمنية المتفرقة في عدة مدن تونسية. أرى الجيش التونسي سينجح في ضرب مراكز التطرف بيد من حديد. كما أرى أحد المراكز العسكرية الأمنية يتعرض لعملية هجوم واسعة مع سقوط شهداء وضحايا، ومن خلال هذه العملية سيتم القبض على أخطر الخلايا النائمة التي كانت تخطط للقيام بأعمال أمنية كبيرة في تونس. وأخيرا سينعم الشعب التونسي وأخيرا بالأمان والاستقرار، وسوف تشهد تونس مواسم سياحية غير مسبوقة من بعض البلدان الأوروبية، ولا خوف من الوقوع في المجهول. أما عن اليمن، قالت ليلى عبد اللطيف في توقعاتها بأنني أرى مبادرة سعودية مصرية مع أطراف وخطة عاجلة تجمع شيوخ القبائل اليمنية وعشائر اليمن مع بعض القيادات الحاكمة والعسكرية لإنقاذ اليمن من الفوضى والحروب. وستنجح هذه المبادرة في وقف القتال وانسحاب المسلحين من معظم المدن اليمنية. قالت ليلى عبد اللطيف بأن الرئيس اليمني الحالي خارج الحكم نهائيا بعد أزمة سياسية حادة، واسم السيد محمد سالم سيلمع من جديد. حيث قالت ليلى عبد اللطيف بأن اليمن
أمام المراحل الأخيرة من النزاع العسكري والمعاناة، أراها تتجه للوصول إلى بداية التسوية الشاملة لإنهاء الحرب من خلال تفاهم سعودي إيراني يجمع كل الأطراف اليمنية، وسيساعد على ولادة حكومة يمنية واحدة تحظى بدعم كل العشائر والقبائل والأطراف في اليمن. ومن هنا سنرى طاولة حوار تجمع كافة القيادات والأطراف وتضع اليمن على أول طريق الاستقرار والتغيير. ساحة اليمن ستشهد دور كبير لنجم الرئيس السابق علي عبد الله صالح، وهذا الدور سيصب بمصلحة اليمن ويقودها إلى مرحلة السلام القادمة. سنرى شخصيات يمنية وعربية تواكب هذا التغيير مع جماعة الحوثي بالذات، وتؤدي إلى وقف الحرب والقتال والانتقال إلى مرحلة الإعمار، حيث قالت ليلى عبد اللطيف بأن اليمن قادمة على عهد وحكم جديد وتغيير كبير في الوجوه السياسية القادمة، والحكومة الجديدة لن تستطيع الصمود طويلا في ظل اتفاق الشراكة مع الحوثيين. وستشهد اليمن تصعيد عسكري غير مسبوق بين الحوثيين وتنظيم القاعدة في أحد المحافظات اليمنية، والقبائل السنية ستنسحب من هذا القتال، وستشهد اليمن عمليات انتحارية كبيرة وعمليات اغتيال لأكثر من شخصية. أرى الحلول والاستقرار في اليمن سيشكل مفاجأة، والبداية ستكون من العاصمة صنعاء. أما توقعات ليلى عبد اللطيف عن فلسطين، حيث قالت: سنرى وفد فلسطيني بارز بقلب قطر، وبسبب أحداث قادمة ومهمة سنسمع مرة من جديد فلسطين تشكر قطر، وتكون مصر حاضرة طبعا وفي الأجواء هذا الحدث المهم خلال عام نهاية 25. المشهد الفلسطيني في المرحلة القادمة يحمل معها مصالحات فلسطينية قد تساعد على توحيد الصف الفلسطيني وولادة عهد جديد بعيدا عن الخصام أو الانقسام الداخلي بين أكثر الأطراف الفلسطينية البارزة والفاعلة. بداية إعمار وإنماء مدينة غزة أراها ستبدأ قريبا وبشكل لافت وكبير. أما توقعات ليلى عبد اللطيف لليبيا، حيث قالت بأنني أرى أن ليبيا اليوم ستدخل مرحلة بداية النهاية رغم الحرب الدائرة والقتال والنزاعات المتواصلة، وسوف يحقق الشعب والجيش الليبي تدريجيا الكثير من الإنجازات والانتصارات على الأرض. ومن مدينة بنغازي إلى العاصمة طرابلس ستكون التضحيات كبيرة والطريق صعب، لكنها لن تكون طويلة. سيكون الجيش والشعب الليبي مستعد لدفع أغلى ثمن من أجل عودة ليبيا إلى ربوع الأمن والسلام والحرية، وهذا سيتحقق قريبا، لأنني أرى أن المصالحات في ليبيا ستؤدي إلى اتفاق بين أكثر الأطراف المتنازعة، ولكنني أرى أن هذه المصالحات لن تتم إلا بعد عودة وجوه سياسية قديمة إلى الساحة الليبية، ومنهم من سيعود من الخارج ومنهم من سيعود من السجن بعد الإفراج عنهم، وهذا الأمر ليس بعيدا، ربما يحدث قريبا وقريبا جدا، دون أن ننسى أن بعض رموز عهد القذافي سيكون لها أدوار قادمة ومهمة، وذلك يكون على صعيد الحكم. ومن هنا أرى أن دور القذافي لن ينتهي. أرى أن كل الأحداث الدامية التي حدثت والتي ستحدث في ليبيا لن تكون إلا مصدر قوة وإيمان وعزم للشعب الليبي لبناء دولة وكيان وشعب لا يعرف اليأس. أما عن التوقعات التي قالتها ليلى عبد اللطيف وذلك عن مصر، حيث قالت بأنني أرى أن استخراج النفط في مصر لم يعد بعيدا، وسوف تشكل هذه الثروة اقتصاد كبير وحركة عمران وازدهار، وسوف تساعد على تشغيل الكثير من الأيادي العاملة بمصر. قالت أن الإعلام والأدب المصري يخسر وجها مميزا، وذلك يكون بسبب الموت. أرى إنشاء محطات فضائية مصرية جديدة في مقابل غياب بعض الفضائيات الحالية لأسباب سياسية ومادية. أما توقعات ليلى عبد اللطيف عن الكويت، قالت بأن دولة الكويت ستشهد أزمة سياسية داخلية، ولكنها تكون عابرة ولم تؤثر على استقرار الحكم في الكويت. الكويت دولة ستشارك في استثمارات ضخمة ومهمة في مصر، والعلاقات السعودية الكويتية ستشهد حركة دبلوماسية غير عادية لحدث مهم وذلك من خلال المرحلة المقبلة. أما توقعات ليلى عبد اللطيف عن السعودية، حيث قالت بأنني أرى أن أهم إنجازات الأمن السعودي ستكون مع نهاية 25، والقيادة السعودية ستنجح في إفشال أي مخطط لزعزعة أمن المملكة، والمملكة بأمان بإذن الله.
هبوط أسعار النفط لن يشكل أزمة حقيقية على إنتاج المملكة النفطية من وسط الدخان الأسود الذي يتصاعد في سماء أكثر من دولة عربية، وذلك بسبب الأزمات والحروب. أرى ولي العهد السعودي محمد بن سلمان حاذرا ليضع الأيادي الدبلوماسية البيضاء لمساعدة هذه الدول من خلال مبادرة ستنجح فيها الدبلوماسية السعودية. أما عن الإمارات قالت بأنني أرى أن دولة الإمارات سوف يكون لها دور وفعال في بعض الأزمات العربية. ستقوم الإمارات بالمساعدة على إعادة بناء سوريا عند انتهاء الحروب الداخلية. سنكون أمام مشهد اجتماع عربي ودولي. أرى أن الإمارات هي الدولة التي ستكون الراعية لهذا الاجتماع وأحداث مهمة على الساحة العربية، وسوف يصدر هذا عن الاجتماع بالإجماع قرار بتكليف رئيس دولة الإمارات الشيخ محمد بن زايد بالقيام بمهمة عربية حساسة ومهمة عاجلة. في النهاية أشكركم، تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.